السلام عليكم. وعليكم السلام. صعد للمايك ابو حيدر بن النجف، وراح تشهد بين الولد اثنين، ابو درع بن النجف والولد نطور بن البصرة، راح يشدون بس ربط بتحكيم. ابو درع قابل بيه؟ ابو قابل، انا ابو درع بن النجف. نظور قابل؟ حب، انا نطور اثنين بس مفارس مخيف، اقبل بيه ولا طالب نقطتين وتعليق المفردات هاي. ابو نبور بن البصرة، نزلت ليك النقطة الاولى، خصمك ابو درع بن النجف، السبب تأخرت بالدليل. حبيت حمزة كبير شو اسمه النجف، قابل بيها. تمام. ونيسم. عبد الله. ونيسم ونيسم. عبد الله، هدول شواربك ابو درع. ابو نبور بن البصرة، نزلت ليك النقطة الثانية، خصمك ابو درع بن النجف، السبب حسبت لك 10 ثواني وما شديت الشدة لك، قابل بيها؟ اي حب، طرح هاي نقطتين وبن آلة، قابل بيها حق الله تحكيم. غصب عليك تقبل بيها، وامك انيسة وانا عن ابوك لابو البصرة. ابو نزلت ليك النقطة الثالثة الأخيرة، خصمك ابو درع، قابل بيها؟ اي حب، قابل بيها. غصبا عليك، شنو ما تقبل بيها؟ غصبا عليك. عشنا. ايه، غصبا عليك. حبي نبور، نزلت ليك النقطة الرابعة، خصمك ابو درع بن النجف، قابل بيها؟ اي حب، قابل بالنقطة الرابعة. تمام حبيبي. ابو نبور بن البصرة، نزلت ليك النقطة الخامسة، خصمك ابو درع بن النجف، قابل بيها؟ لا حب، ما قابل بيها. انا طلبت انت منه 41، اشوف 42، يقول ليش نزلت نقطة؟ مبين هو دقيقتين، مبين كل الجواب تعرف القانون، دقيقتين. 40، اي دقيقتين، كان طلب من عندك 40 هو، وهسه 42 وما عندي شو اسمه نجم تشهد عن نقطة. هذا حبيبي. تمام، هسه 5-1 النتيجة. حبي نزلت النقطة السادسة للولد نظور من البصرة إلى المفردة، وحسبت له وما شد ونزل من الاتصال، وأنا ذاكر بالقانون، إذا الشدة لك أحسب لك 10 ثواني، ما شد نقطة، والولد نازل هسه حاليا من الاتصال. حب نجم الجواكر تشهد؟ يا بعد قلبي، ساعة تحكيم التربة ومصلاية. تمام حبيبي، هسه النتيجة 6-1. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب السلام عليكم. وعليكم السلام. الصادق للمايك ابو حيا بن النجف. ابو صار شد بين الولد اثنين، ابو درع بن النجف والولد نظور بن البصرة، صعدوا بس ربط بتحكيمي انا ابو حيا. حبوا الولد اتفقوا يشدون من ست نقاط، حلو، والبصمات موجودة من اتفقوا، ونزلت النقطة الأولى للولد نظور قابل بيها، والثانية قابل بيها، والثالثة قابل بيها، والرابعة قابل بيها، والخامسة الولد ما قبل بيها، ظل يعترض ما ادري شلون، وهو تأخر بالدليل عبارة عن دقيقتين وما جاب. المهم وكان شاهد نجم الجواكر ابن الهلا. المهم الخامسة والسادسة الولد إلى الشدة وحسبت ال10 ثواني وما شد ونزل من الاتصال، وهم كان شاهد نجم الجواكر ابن الهلا عليها. فالمهم تم خضوع الولد نظورة بن البصرة على يد ابو درع بن النجف، النتيجة 6-1، وطبعا هاي النقطة طرح مطيح يا ابو درع. ابو درع، عندك شيء تقوله؟ حب، طبعا ما صار بتاريخ الشد والربط 6-1، هي اكثر شيء 4-1، معلوم ابو درع خلا الرقم القياسي بالربط 6-1. اقول له عندك بالفطاحل ما عندك بيك، انا بطيز اختك الحاط لي نيشان لعيون ابو احنا فرقة اليهود، لعيون نجم، لعيون وعلى النجف number 1 ربط، number 1 عراق. تشهد على الخضوع نجم؟ يا بعد قلبي، تحكيمك كله حق الله، تربة ومصلاية، اصلي عليه غالي.